عليهم العار، وكنطلبهم وكنقول لها اللي جرالك ولا اللي وقع لك ولا اللي خسر خاطرك، انا راني امك الثانية، هذيك بنتي وانتي بنتي. انا ما كنهربش من القضاء، انا ما كنهربش من العدل، انا ما كنهربش من التحقيق. كل حاجة عندها ماليها. انا ما غنفتيش في هذا الشيء، وانما انا تصدمت، انا تصدمت. انا ما كنخلص دابا، انا كنخلص التبعات ديال لا البنية ولا ديال بنتي ولا ديال نسيبي. انا ما درت والو، انا ما درت والو، رحموني. راه عندي ثلاثة د الاولاد غادي يدخلوا للمدرسة، وواحد كيقرا برا ما غادي يمشيش عنده 11 سنة. رحموني، راني امراة ارملة، راه يلاه مات ليا الراجل، راني باقا حزينة ومكويه. حرام عليكم. انا ما كنعممش، انا كنعممش، انا كنقول على ديك القنوات اللي خرجوا الكلام الخايب وخرجوا الشتم والسب. حرام عليكم، ديروا بحساب الله، ديروا بحساب انكم راكم في الدنيا. القناة راه ماشي دائمة، الدوام لله. وانا فوت امري لله وكنترجى الله، وبالاعراف ديالنا راه حنا كنطلبوا وكنحطوا العار. الاعراف ديالنا راه حنا كندقوا الباب وكنقولوا ضيف الله. الاعراف ديالنا راه حنا كنجمعوا الناس ونجمعوا الفقهاء والعلماء وكنمشيو نطلبوا. الا طلبتكم راه ماشي طلبت شي حد اخر، راه طلبت ولادي وبناتي والامهات خواتاتي والاباء خوتي.